حبيبي حبيبي حبيبي، صباح الخير. شو تريد موج المهندس؟ ها شبيك غيوثي؟ ولكاني فرحان فرحان فرحان، احبك من كان ماجد المهندس بعد طالب بكلية الهندسة. ما دام زحفت انت عندك مشكلة، احكي. ولا غيوثي واصل مرحلة من الرومانسية، اريد اكل ورد. عم انت عقول هواي وياك. شنو لك؟ اقصد شبيك فرحان؟ اسمع، شبيه فرحان؟ اخيرا لقيت اللي احبها. الحذاء الحمراء. ولك يا حذاء، مو حذاء حبيبي، بنيه تخبل، مواصفاتها تفلش. يا موديل، اقصد شنو مواصفاتها؟ انا احكي لك مواصفاتها: العين مال غزال، الطول مال ناقة، المشية مال فرس، والشعر ذيل حصان. انت على من فرحان؟ هاي مواصفات حيوان. يا حيوان لك حبيبي، انا جاي اوصفها الك، بس اريد اوصف لك جمالها. انت وين تعرفت عليها؟ بحديقة الحيوانات؟ شلون راح اضربه بوكس هسه دمر وجهه؟ حبيبي لا تظل تصنف غيوثي، لك حبيبي اتعرفت عليها بالفيسبوك. بالفيسبوك، اذا حلوة قصيدي. شنو؟ ماكشي ماكشي، هي مربوطة لا؟ هاي شهية؟ لك حبيبي شنو مربوطة لا؟ قصدك مرتبطة لو لا؟ لا ما مرتبطة. اي صحيح ما مرتبطة ب10 بس ب5. شنو؟ اقصد بعد سؤال واحد. اسأل. هي شو اسمها على الفيس؟ الله، اسمها، جيت لاسمها، اسمها جمالي سر انوثتي. شنو؟ جمالي سر انوثتي، شبيك؟ ماكشي ماكشي، بس ابي اشوف حسابها. جمالي سر انوثتي هاي؟ اي شبيها؟ هذا وائل بن عمي ناصب عليك. شنو لك؟ وائل بن عمي ناصب عليك. شنو؟ روح ادفن روحك احسن لك. ولك غير صدق تحكي؟ ولك صار لي 3 اشهر احكي وياها، حتى حبيتها والله.